بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ما زلنا في موضوع المصطلحات. في حاجة اسمها جود ويل، الترجمة بتاعتها السمعة التجارية. فبيقول لك الجود ويل is an intangible، أصول معنوية، intangible asset that arises when one company purchases another for a premium value. لما شركة تشتري شركة تانية وهذه الشركة the value of the company's brand name، اسمها التجاري solid customer base، وعندها قاعدة من العملاء متينة، وجود customer relations وعلاقات ممتازة، فجود employees relation and any patents اللي هي براءة الاختراع أو proprietary technology of represent goodwill. السمعة التجارية ومدى نشاط الشركة في السابق والعملاء بتوعها والعلاقات بتاعتهم. فبيعتبروها intangible asset. الانتانجبل اللي هو ايه؟ يعني asset مش مادي ولكنه معنوي. because it is not of physical assets، مش حاجة محسوسة زي المعدات أو المباني. goodwill account can be found in the assets portion of the company's balance sheet، وفي البالانس شيت اللي المحاسبين بيعملوه بيبقى مكتوب خانة موجودة عليها الجود ويل، السمعة التجارية، ولها ما يقابلها من تقييم معين. ده تعريف برضو الانتنجبل بروبرتي، اللي هو الأصول المعنوية. the property that has a value to the owned but cannot be directly seen، مش محسوسة أو ملموسة. examples including patents، براءة اختراع، copyrights، تريد ماركس، علامات تجارية، والتريد نيم، اسم الماركة، and فرانشيز اللي هي الإيرادات، ريال امتياز. طيب deterioration and obsolescence. لما deterioration المعدات بالذات يحصل لها بلي أو تدهور، فده deterioration. machine may depreciate because it is deteriorating or wearing out، يحصل لها بلي من الاستعمال. and no longer performing its function as well when it was new، ما بتأديش المهمة بتاعتها لما كانت جديدة. many kinds of machinery require increased maintenance at the age, reflecting a slow but continuing failure of individual parts. تبتدي بقى الأجزاء الداخلية بتاعتها يحصل لها ايه؟ تدهور، وعمل لها تخريد اللي هو depreciation، لأنه عمال يصرف عليها في الصيانة. وبيقول لك في نوع تاني ان الكواليتي اوف ذا اوتبوت may declined، يعني تتدهور، يعني المنتج بتاعه تبص تلاقي هدوم مقطعة، زراير مكسرة، حاجات من دي. طيب الموضوع ايه بقى الاوبسيلنس او اوبسيلنس اللي هو التقادم. ماركة مثلا عندك كمبيوترات الأول كانت أحجامها كبيرة، وبعدين حصل تطور، الأحجام بقت صغيرة، الكالكوليتورز بقت صغيرة، فأصبح القيمة بتاعتها بالتقادم قلت. The machine is described as obsolete when it's no longer needed or useful. A machine that is excellent working condition may still be obsolete. قال لك 1970 mechanical business calculators with hundreds of gears and levers becoming obsolete. مش محتاجها، لأن كانت الكمبيوترات والغرف بتاعتها في الوقت ده كانت أحجامها كبيرة. دلوقتي لما اخترعوا integrated circuits resulted in completely different and far superior approach to the calculator design. حصل تطور في الحسابات. بيقولك بصفة عامة الديبريشيشن يميزه 3 حاجات: decline in the market value of the asset، قيمته في السوق بتنحدر. decline in the value of the assets to its owner، القيمة بتاعتها عند المالك بتقل، يحصل لها انحدار. systematic allocation of assets cost over its depreciable life، بيحصل تناقص في القيمة الفاليو بتاعت الاسيت. طب ايه هي الطرق ازاي تحسب اللي هي الديبريشيشن؟ يقول لك انه في عدة طرق لحساب الديبريشيشن، لكن قبل نتعرض للطريقة ظهر معنا مصطلح اسمه البوك فاليو. البوك فاليو اللي هي القيمة الدفترية. القيمة الدفترية
بتساوي الاسيت كوست اول ما انت اشتريت الاسيت، بس بتخصم منها قيمه الديبريشيشن بعد مرور المده. فبيقول لك البوك فاليو بتساوي الاسيت كوست ماينس الديبريشيشن تشارجز ميد تو ديت لغايه دلوقتي. يبقى البوك فاليو ده في مراحل مختلفه، ممكن تقول البوك فاليو بعد سنه، بعد سنتين، بعد 3، بعد 4، يبقى بيساوي الاسيت كوست ناقص الديبريشيشن تشارجز ميد تو ديت. الرمز بتاع البوك فاليو بيسموه بي بي، بيساوي الكوست اناليسيس ناقص السيجما لما الجي بتساوي 1 لغايه الاي للدايناميك فاريبل اللي هو قيمه الديبريشيشن. هنا بيرسم منحنى، المنحنى ده علاقه بين اكس وواي. الاكس بتاعها زي ما حضراتكم قلنا اليوسفول لايف المقدر بالسنين، اللي هو او الديبريشيشن في كام سنه انت هتخرط الحاجه او تحولها الى خرده. مثلا في الجراف اللي قدام حضراتكم 5 سنين مقدرين بالسنين من 1 إلى 5. والكوست كان اعلى قيمه اللي هي البوك فاليو، القيمه الدفتريه كانت لما كانت براند نيو، لما كانت تايم بزيرو كانت بي، ونزلت بالخط المنقط ده، هو مش رسمه خط افقي، حسب الطريقه بيقول لك كيرف فاليو depend on the depreciation method، حسب الطريقه اللي حضرتك هتستعملها لحساب الجنرال ديبريشيشن. والجزء اللي هو بين البي لغايه الاس اللي هو السالفج اللي هو قيمه عند التخريج، والبي يبقى البي ناقص الاس اللي هي قيمه التوتال ديبريشيشن تشارج، واللي هي لها علاقه ان كل اوردينت من دول له علاقه بالمده اللي بتعدي. الطريقه الاولانيه الستريت لاين ديبريشيشن اللي هي simplest and best known depreciation method is straight line depreciation، اللي هي طريقه الخط المستقيم. to calculate the constant annual depreciation charge. هتبقى ميل الخط ثابت لانه خط مستقيم، وميل الخط بيساوي B اللي هي البوك فاليو عند الكوست فاليو ناقص الاس اللي هي قيمه السالفج تقسيم الان، فاديني الخط المستقيم. مثال انه cost of the asset B بتساوي $900 والdepreciation life depreciable life in years N بتساوي S، والسالفج فاليو بتساوي $70، وبالتالي يبقى المعادلة بتاعتنا annual depreciation charge بتساوي DT بتساوي B البوك فاليو عند الكوست أعلى قيمة ناقص الاس قيمة عند الخردة على المدة، يعني بتساوي 900 ناقص 70 اللي هي السالفج قيمة عند التخريج على المدة 5 سنين، فبتجيلك $166. ابتدى يعمل جدول، الجدول ده حط التي عنده 5 سنين فقال لك تي بتساوي 1 و2 و3. ابتدى هو حسب 900 ناقص 70 على 5 بيساوي $166، فابتدى حط في الخانة لكل سنة 166 166 166 لغاية السنة الخامسة، وبعدين ابتدى يعمل التجميع فقال لك 166 وبعدين 166 زي السنة اللي بعدها بقت 332 اللي هي التوتال بتاع الديبريشيشن في السنة الثانية، والسنة الثالثة جمع الثلاث أرقام بقى 498، السنة الرابعة جمع الأربع أرقام، والسنة الخامسة جمع الخمس أرقام طلعوا 830. البوك فاليو بيساوي القيمة الأصلية اللي هي $900 ناقص السميشن عند بعد مرور سنة، فبقت 900 ناقص 166 734. والسنة الثانية بيساوي 900 ناقص التجميع اللي هو حسب قبل كده السميشن اللي هي 332 يساوي 568. السنة الثالثة 900 ناقص الاكيوميليشن اللي هو 498، والرابعة 900 ناقص 6 وهكذا لغاية لما وصل لازم يوصل للسالفج اللي هو 70 اللي هي قيمة النهائي. قدام حضراتكم المنحنى دي الأرقام اللي احنا كنا بنتناقش فيها، ده المنحنى، ده المحور الأفقي اللي هو ال5 سنين، والمحور الرأسي قسمه ب900 وعمل سكيل وابتدى عمل الخط النقطة B عند التايم 0 900 وعند الاس القيمة بتاعتها 70، شد خط بالاثنين. ميل الخط هو عبارة عن التوتال اللي هو 900 ناقص 70 اللي هو القيمة المحسوبة قبل كده على ال5 سنين، 900 ناقص 70 على ال5 ادونا 166. فكل ستيب عامل زي درجات السلم بينزل 166 كل سنة، يبقى عنده سنة 166 سنة 166. لازم عشان يجيب الخط لازم بيحصل على
70 في النهاية. أشكركم ونشوفكم قريب إن شاء الله، والسلام عليكم.